المستمع عبد المنعم فضل الله مصطفى بعث يسأل ويقول: توفي أحد أقاربي وترك وراءه زوجته والتي لم تكمل السنة من زواجها منه، وفي فترة العدة ظهر فيها الحمل، وبعد فترة من الزمن وضعت وأنجبت ولدا، وبعد إتمامها 40 بعد الوضع تزوجت مباشرة، فهل هناك غضاضة في ذلك؟ لا حرج في ذلك، لأنها تخرج من العدة بعد الحمل، حتى لو تزوجت النفاس لا حرج، لكن لا يقربها الزوج، لا يطأها حتى تطهر. المقصود أن العدة انتهت في وضع الحمل، فإن تزوجت في النفاس أو بعد النفاس فلا حرج في ذلك، لكن متى تزوجت في النفاس فإن العقد صحيح، لكن ليس للزوج أن يطأها حتى تطهر. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. توحيد الربوبية منصوص عليه في القرآن، توحيد الألوهية، توحيد الصفات، كل هذه الأشياء منصوصة في الكتاب والسنة.